والله شلشني لك نبيل. شو قصته أخي فريد؟ شو قصته أخي فريد؟ ليكو ليكو قدامك ولسانه بيحكي، أصلاً هو من وقت اللي اجينا ما حكى ولا كلمة، اسأله، قل له بيحكي. هات لشوف أخي فريد، إذا كنت حابب تحكي احكي، كلياتنا عم نسمعك. ولما ما قبلوا يعطوني إياها قلعني أبوها تقليعة الكلاب وقال لي اسمعوا لك، إذا بترجع لهون لعلق مشنقتك بأول البلد. الله أكبر على الظالم، والله لو كنت محلك ما بعرف شو كنت بدي ساوي. صعب يتقلع الواحد قدام أهله. أنا رحت أطلبها لحالي. رحت لحالك؟ ليش لحتى تروح لحالك؟ إيه لحالي، أهلي وعيلتي ما رضوا يروحوا معي. ليش لحتى ما يرضوا؟ ما قلت لك يا عقيد قصتي كثير صعبة. هات لشوف يا سيدي، عم نسمعك. ما بعرف شو بدي أقول لك، بس أنا من ملي وهي من ملي، مشان هيك لا أهلي ولا أهلها وافقوا. طيب أنت شو عملت؟ أخذتها خطيفة. خطيفة؟ بس كان لها شرط واحد، إني استناها أنا والشيخ واثنين شهود. وبدها تطلع عن شور أهلها كمان؟ هدي شوي سامحون، هدي الله يرضى عليك، خلينا نسمع. إيه أخي فريد، تفضل كمل. واستنيتها أنا والشيخ واثنين شهود، وتجوزنا على سنة الله ورسوله، وتركنا لهم كل المنطقة. بس عرفوا أهلها جنوا، اجوا لعنا على الضيعة وتعاركوا مع أهلي، حتى إنه أخي تصاوب، وقالوا إذا ما بيرجع البنت بنحرق الأخضر واليابس. وهون أهلها وأهلي صاروا يدوروا علينا. أهلي بدهم ياني طلقها، وأهلها بدهم إياها لحتى يقتلوها، ونحن مو طالع بإيدنا شيء. في واحد من قرايبين بيها بيعرف القائم مقام الفرنسي، عطى اسمي للفرنساوي، وهيك كمان صرت مطلوب للفرنسيين. خير يا عبضاي، بك شي؟ بتعرف يا عقيد، أنا خايف كون ورطت هند معي وما أقدر أحميها من أهلها. بتعرف شو بقول لحالي أحيانا؟ والله الحب بلوي، ولو الله ما ابتلاني هالبلوي ما كنت عايش بين أهلي مرتاح وعبد الرزق بالمدرسة. وهلق اللي قهرني يا عقيد إنه الأمر ما عاد متعلق فيه، متعلق فيي وبهند اللي تركت العز واجت تشنشطت معي. وكل الله لك أخي، وكل الله. أنت زلمة قبضاي ومعدل، لا تخاف. إذا كنت مع رب العالمين، رب العالمين راح يكون معك. ما بعرف يا عقيد، إذا أهلها وصلوا لي راح يذبحوني ويذبحوها، وإذا ما وصلوا لنا راح نضل مشردين من محل لمحل. وين بدنا نروح؟ قل لي وين بدنا نروح؟ بدنا نضل هيك دايرين؟ والمحتل وين ما بنروح بنلاقيه بوجهنا. معك حق لك أخي، معك حق. هذا المحتل بده يطلع، إن قال إيه وإن قال لا بده يطلع. بس أنت لا تاكل هم، كل قصصك وسيرك ودواوينك هي كلياتها رح تنحل، رح تنحل بإذن الله. الله يحميك يا عقيد، الله يحميك.